لا انا حبيت موضوع الشنط ده قوي. هنجيب علبة اللبن دي او اي علبة تكون مدورة قطر 20 سنتي، علبة سمنة، علبة لبن، اي علبة بلاستيك، وهنبدأ نغلفها بقماش الخيش. بنلزق الطرف اليمين على الطرف الشمال بعد ما بنكون لفيناها على العلبة معانا، وهنسيب زوايد كده لقماش الخيش من فوق، هنشوف دلوقتي مع بعض ليه. وبعد كده جبت خيط الخيش ده سمكه 4 مللي، وهنبدأ نلفه على قماش الخيش. احنا معانا العلبة هي اسطمبة فقط، خلصناها كلها. وهنا حبيت النهارده ان انا اعمل معاكم القاعده، عشان دايما بتقولوا لي بتعملي القاعده ازاي. جبت قطعه مدوره وثبتها على اطراف القماش اللي كان معايا، وبعد كده نفس اللي انا عملته، حتى ما قصيتش الخيط بالتسلسل، هفضل الف لحد ما هنخلص القاعده كلها بنفس الخيط، حتى ما قصيتهوش. انا بكمل، هي الخطوه اللي انتي بتمشيها من البدايه بتفضلي مكملاها لحد ما بتخلصي خالص. حتى كمان معانا القاعده هنا كانت جاهزه معايا، طلعت العلبه اهي زي الفل، والقماش معايا زي الفل وهايله ومستحيل تفك. انسوا قماش الخيش وقماش الجوخ ده بديل المكن. بعد كده بقى جبت خيط الخيش الرفيع وبدات اشد وتنيت كده وظبطت التقفيله علشان نقفل منها. الخطوه دي للاسف ما اتصورتش، وهي بتاعت الشريط اللي انا عملته ايد، الشريط الخيش، ووريتكم وشرحت لكم اهو. يا رب تكون كانت واضحه لكم انا ثبته ازاي. شايفين اموره ازاي؟ حطي بقى عليها اكسسوارات وروقيها انت كده بقى على حسب ذوقك. كنت هنسى اقول لكم ان جميع الخامات اللي استخدمتها النهارده في الشنطه متاحه في بوكس الخامات، كلمينا واسالي عن سعره.